مال حرامية. والسلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم فيديو سريع، الصندوق العشوائي. طبعا جبت هذا الصندوق هسه وهسه قلت اصور بيه مثل ما تشوفون قدامكم. والله العظيم ما ادري شنو بيه. راح افتح الصندوق واشوف شنو بيه، وكتبوا لنا تتوقعون ايش قد سعر هذا الصندوق. هسه راح نبلش نفتح الصندوق ونشوف شنو بيه غراض. بسم الله، صلوا على محمد. يلا، اللهم صل على محمد. عند هاي اول شغله ما ادري شنو هي، نفتحها نشوف. طبعا اكثر من شو طالع لي ملابس، شال ما ادري شنو. كتبوا لنا بالتعليقات هذا شنو ولا ما اعرفه. شال يمكن، هذا شنو؟ شال هاي اللي نسوي الحجيات يمكن بالشتاء ما ادري شنو. افتح هاي باروكه، باروكه هاي يمكن شنو هاي؟ مبروك طلع لي شعر. هاي تفيد الاقرع مو؟ شنو هاي؟ زين ليش اكو هنا شعر هنا؟ ما اعرف هاي شنو هي، كانها باروكه. شابقه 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 حلوة مرتبه شابقه. نطلع شيء نستفاد منه حاليا، بس مو على قد كبيرة. بس شلوني نكمل بيها الفيديو؟ نكمل بيها الفيديو. لا ما اعرف اسوق. عندنا هذا بدي بس مال البنات، يعني اللي تريده قياسه ما مكتوب، يعني كان قلنا لكم شو قياسه. قياسه medium، medium 3 X large هذا، بس ما ادري شنو هو. هذا كلش حلو، كلش حلو. اللي يريد يطلبه من page مجمع السفير، الرابط بالوصف. اي حاجة تعجبكم مجمع السفير، الرابط مالت ال page بالوصف. انستغرام، فيسبوك، تليجرام، تيك توك، بس تكتبون مجمع السفير. شفقة. هاي يطلبها موجودة، راح تلقوها بالمجمع. باعوا شوفوا قدامكم بالتشيس. شفقة مال بنات حجمها مترين. ايه يا بعدين فكي شنو سالفتك؟ طلع منه. هيجي شنو رايكم بحجمها؟ هاي حلوة. بجامة stretch، stretch مرتب حلو. القياس مالته medium، medium. شو طلعت لنا؟ بس ملابس. شنو؟ بس ملابس مقاسات. نعال 39 ابو الاصبع جديد. لا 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 لا، بيها شغلات. اوف هاي ارجع عليها، بيها شغلات. القياس 37، حلو مرتب وكلش حلو. اللي يريده هذا، شوفوا الجمال. تفضل. هذا ما ادري شنو. هذا اللي لبس، شو اسمه، ابو الورد، بسحابه بالنص. القياس مالته medium. شنو هاي؟ هاي منو مسوي هذا ال package؟ كله medium. هاي شنو؟ هذا X large. نبى المصيبة كل مال النسوان. قميص، قميص حلو. مال محجبات X large. شوف هذا قياس مالته سمول. شوف شنو هذا سمول. فستان يمكن، لا ما ادري شنو هو، ما اعرفه. قياس سمول. قميص مال طلعه. اوه، والقران يخبل، والقران يخبل، كلش حلو والله. شوفوا، بس المشكلة كله شتوي، بس يخبلن. جن بنطلون كابوي، بنطلون كوبوي يخبل. شوف شنو هو. اوه، بالماركه. طبعا كلهن جدد، يعني المعلومة انه كلهن جدد مثل ما تشوفون قدامكم. كل هذول اللي عرضناه جدد. القياس مالته X large، يخبل، كلش حلو، رجالي. هاي شو البنية لابسه؟ انت ما اعرف رجالي لو نسائي. شوف هاي شنو هي، القياس سمول. طلعت لي كلها ملابس، كلها ملابس قياس سمول. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ما اعرف هذا شو اسمه، هذا نسيت شو اسمه، مال زعاطيط، قياس large. هاي شنو هذا؟ حزام مال الظهر، ما اعرف شنو، ما اعرف شنو هذا. اللي يريده يلقاه بال page. هذا هم اسود، هذا بي شو اسمه، قياس X large. هذا شوفوا، نرجع نرجع. هذا اللي ما عرفت شنو لحد الان، راح نشوف. كلاو شلونه؟ هاي شنو هاي؟ مال حرامية. حلو لو لا؟ هذا احمر، القياس مالته medium. ال label مالته موجود كله بتجي. اوه، كامل track ما ادري شو اسمه. اوف، وهذا ال body باعوه مال الدكتوره، والله مال الدكتوره، هاي مال الدكتوره. دكتوره، اذا اكو دكتورة وتريده قياسه medium، ضعيفة وهيجي، باعوها. هذا بيجوب منه ومنه، هذا الكيس، وهاي مالته، هذا القيطان والهاي، وكامل كلش حلو، لونه احمر، مال دكاترة هذا. شنو هذا؟ ابو الرقبة ونص ردان منه ومنه، ما ادري شنو هو. قياسه سمول. هذا القياس هذا ما ادري شنو هذا، حتى الكيسة يختلف. راح افتح من الكيس، باعوه كامل بالكيس مغلف. نفتحه ونشوفه، يعني ما ندري اصلا شنو هو. هذا شنو هذا؟ وجه مال مخده، وجوه مال مخدات اثنين، كوشات، يعني مو مخده، واوها كوشات، يخبل، اثنين يخبلن ذني، كلش حلوات. يعني صراحة كلش حلوة هاي، بس ما طلعت لي بيها اغراض. انا عبالي بيها اغراض، ضربت بوري، طلع لي ملابس. شوف هذا، اوه، فراشة. القياس ما مكتوب. هاي شنو هذا؟ هذا يمكن هم، هاي يمكن مال شرباية هالمرة، لان ذاك وجه مخدة، يعني مال كوشي. هاي اكيد مال، اي والله مال شرباية. شوفوا، عرفت، والله عرفت. الشغلة يراد لها وقفة. هاي شنو هاي؟ هاي مال دوشك، مال دوشك، ما اعرف شنو هاي. تلبيسه يمكن مال مغسلة، ما ادري. في المعاين راح تلقوهن بال page منشورات وتعرفون شنو انه، ما ادري اعرف شنو انه. مترتين 135، يعني متر ونص الا شويه. نشوف ايش عندنا بعد غراض. هاي شنو؟ نشوف، يا الله. Stretch. شنو هاي؟ شلون ضعفات؟ هاي ما ضعيفة، طويلة كلش. اول مرة اشوف stretch ضعف، ما اعرف شلون. ماكو، ما مكتوب القياس، يعني هذا محير، يعني ما اعرف شنو، حتى هو ما عارفه شنو. شوف اثنين، وهاي شنو؟ يمكن مال رقبة هاي، وهاي كلاو، رقبة وكلاو وجفوف. وين لاقين هيك يعني بعد جمال؟ بس شوف شوف وشوف. القياس مال ايش قد عمر؟ ما اعرف العمر يعني ما شنو. بقت لنا اخر شغله، اخر شغله هسه نكملها. هاي شنو؟ وصلة هاي؟ شنو؟ شنو؟ ينطبق هيك هو هذا. عرفت. هذا ما ادري شنو هو القياس مالته، هو يعني هسه خلصت الكرتونه كلها مثل ما تشوفون خلصت. كتبوا لنا رايكم ايش قد تتوقعون ايش قد سعر هاي الكرتونه. توقعت بها غرض مع الاسف. Bye bye.